فيلمنا بيبدأ لما شاب اسمه شون كان بيتمشى في الغابة، وبيلاقي راجل معلق في شجرة. وهو بيقرب منه، الراجل بيقوله اهرب بسرعة. فشون بيروح يستخبى، وبتيجي عصابة تفضل تضرب في الراجل، والزعيم بتاعهم بيخلص عليه. وبعد ما شون بيشوف اللي حصل، بياخد الموتوسيكل بتاعه ويطلع يجري. فالعصابة بتلمحه وتفضل تضرب نار عليه، لكنه بيقدر يهرب. بعدين شون بيروح البيت، ويشوف الأخبار بتتكلم عن المحامي دانيال اللي مات في الغابة. في نفس الوقت شون بيسمع أصوات جاية من بره، فبيقوم يبص من العين السحرية، ويلاقي العصابة بتكسر الباب. فشون بيجري ناحية البلكونة، ويلاقي راجل قصاده، وهو بيقوله لو عايز تعيش خليك هنا. بعدين الراجل بيدخل الشقة، ويفضل يضرب نار على العصابة لحد ما يخلص عليهم. وبعد ما بياخد شون وينط من البلكونة، بيركبوا العربية ويطلعوا يجروا بيها. وبعدين بيروحوا اسم الشرطة، والراجل بيقول لشون: أنا الضابط فيلين، وإحنا عرفنا إن زعيم العصابة كيم هو اللي قتل دانيال، وإنت الوحيد اللي شفت الجريمة، وعلشان كده عايزينك تسافر معانا وتشهد في المحكمة ضده. وبالفعل شون بيوافق. فالضابط فيلين والضابط جوني بياخدوا شون على المطار، وبعد ما بيركبوا الطيارة رقم 121 بيقعدوا في الدرجة الأولى اللي كانت محجوزة ليهم. وبعدين بيطلعوا باقي الركاب علشان يقعدوا في الطيارة. وبعد ما الطيارة بتقول يا مسهل وتطير في الجو، بتظهر تعابين موجودة في صناديق جوه الطيارة، وجنبها جهاز للوقت. وبعد ما الجهاز بيصفر، التعابين بتخرج من الصناديق، وهي بتفضل تزحف جوه كابينة الأسلاك. في نفس الوقت بنت من اللي راكبين الطيارة بتقوم تدخل الحمام، وحبيبها بيقوم يدخل وراها ويشيل كاميرا المراقبة اللي في سقف الحمام. وهم في لحظات رومانسية سوا، بينزل تعبان من فتحة الكاميرا ويعض الشاب في رقبته، وبعدين بيقرص البنت في جسمها، وهم بيفضلوا يصرخوا. والمضيفة جاسي بعد ما بتسمعهم بتفتكر انهم بيهزروا، فمش بترضى تفتح الباب. وبعد ما تعبان بيعدي على سلك في الكابينة، بيحصل عطل في الطيارة، والكابتن بيحس بهزة في المحركات. بعدين التعابين بتفضل تزحف على الأرض جوه الطيارة، وتعبان بيشوف رجل ست ولسه هيعضها. الست بتشيل رجلها في آخر لحظة. وبعد ما راجل بيدخل الحمام علشان يعمل زي الناس، بيخرج تعبان من القعدة ويعضه في جسمه، فالراجل بيفضل يصرخ. وبعدين تعبان بيدخل جوه فستان واحدة ست كانت نايمة ومش حاسة بحاجة. بعدين الكابتن تومي بينزل تحت الكابينة علشان يشوف سبب العطل، وهو بيبص على الأسلاك بيخرج تعبان يقرصه في رقبته. وبعد ما الكابتن فريد بينزل يشوف زميله، بيلاقيه ميت. وبعدين الكابتن فريد بيكمل سواقة الطيارة، بيلاقي التعابين بتملى الكابينة وهي بتقرب منه، فبيدوس على زرار بالغلط، وأجهزة الأكسجين بتنزل من سقف الطيارة، ومعاها تعابين كتير زي الرز. فالناس بتفضل تصرخ، وواحدة كانت ماسكة كيس بيخرج منه تعبان يعضها، والست اللي كانت نايمة التعبان بيخرج من جسمها ويقرصها في عينيها. وبعد ما الضابط جوني بينزل يشوف الناس، بيقع وسط التعابين اللي بتفضل تعض فيه، والضابط فيلين بينزل من وراه ويشد التعابين من عليه. وبعدين بيفضل يكهرب في باقي التعابين بالجهاز اللي معاه، وهو بيقول للناس كله يخرج يقف في الطرقة. في نفس الوقت تعبان بيقرص طفل في ايده، واخوه بيفضل يشده، وتعبان تاني بيقرص واحد في التوتة. وبتحصل معركة بين التعابين والناس، اللي بيخرج منهم جزء والجزء التاني بيفضل جوه. وبعدين الناس بتحط الشنط قصاد الباب علشان يعملوا حاجز. في نفس الوقت المضيفة جاسي بتسمع طفل بيبكي، فبتدخل من بين الشنط وتلاقي ست واقعة بين الكراسي، وابنها قاعد قصاد التعبان اللي عمال يقرب منه. فالمضيفة جاسي وهي بتشيل الطفل التعبان بيقرصها، لكنها بتقدر تاخد الطفل. وبعد ما بتديه لمامته، بيطلعوا يجروا سوا لحد ما يوصلوا للباب. والضابط فيلين بياخد الضابط جوني ويطلعوا الدرجة الأولى. وبعد ما بيفتح القميص بتاعه، بيشوف آثار الدم والسم بيجري في جسمه، وبعدين جوني بيموت. بعدين الضابط فيلين بيتصل بزميله الضابط هاريس، وهو بيقول له الوضع هنا خطير، العصابة دخلت تعابين في الطيارة. والضابط فيلين بيمسك طفاية الحريق ويفضل يرش على التعابين. في نفس الوقت الضابط هاريس بيجيب دكتور اسمه ستيفن خبير في التعابين، وبيخليه يتصل بالضابط فيلين، وهو بيقول له عايزك تعرفني أنواع التعابين اللي عندك أو تصورها. وبعد ما الضابط فيلين بيروح للركاب، بيلاقيهم متضايقين وعايزين يعرفوا سبب اللي بيحصل. فشون بيقول لهم كل ده بسببي، لأن رايح أشهد على جريمة قتل. بعدين الكابتن وهو بيسوق الطيارة
بيلاقي تعبان بيهجم عليه ويعضه في ايده، فالكابتن بيقع جوه الكابينة. في نفس الوقت الضابط فيلين بيمسك تعبان ويوصف شكله للدكتور، وهو بيقول له هنصور لك الباقي. وبعدين بتحصل هزة في الطيارة، فبتروح المضيفة كيليو علشان تبص على الكابتن فريد وما تلاقيهوش موجود. وبعد ما بتبص عند الأسلاك بيخرج تعبان من الباب ولسه هيهجم عليها. كيليو بتاخد فاس من جنبها وتضربه بيه، وبعدين بيدخل عليها الضابط فيلين وبيحاولوا هما الاتنين يسوقوا الطيارة، والتعابين بتفضل تخرج للطرقة اللي الناس واقفة فيها. فشون بيفضل يطلع الناس للدرجة الأولى. في نفس الوقت تعبان كبير كان ماشي على الإزاز اللي بيتكسر، والتعبان بيقع جوه الطيارة، فالناس بتفضل تجري على السلم لكنه بيتكسر، وبيلاقوا نفسهم قصاد التعبان. وراجل بياخد كلب من ايدين صاحبته ويرميه للتعبان اللي بياكله على طول. وبعدين التعبان بيفضل يلف على نفس الراجل وهو عمال يعصر فيه، وبعدين بيفضل ياكل في الراجل من بداية دماغه. في نفس الوقت الضابط فيلين والمضيفة كيليو بيقدروا يرتفعوا بالطيارة، والكابتن بيطلع من الكابينة وعنده ايد مشلولة من السم، وهو بيقول لهم انا هسوق بايد واحدة، ارجعوا خليكم مع الركاب. بعدين الناس بتقفل فتحة الطيارة علشان التعابين ما توصلهاش. وبعد ما الدكتور ستيفن بيشوف صور التعابين بيقول للضابط هاريس دي صفقة كبيرة، بس في واحد اعرفه بيجيب التعابين من الصحراء ويحطها عنده في البيت، ممكن نروح له. وبعدين الضابط فيلين بيروح يقول للكابتن الحرارة شديدة في الطيارة، والكابتن بيرد عليه لازم تضغط على محرك الطاقة في كابينة التحميل. وبعدين المضيفة جاسي بتموت وباقي المضيفات بيفضلوا يبقوا عليها، والنور بيقطع في الطيارة كلها. وبعد ما الضابط فيلين والمضيفة كيليو بيفتحوا باب الكابينة بيلاقوا تعابين كتير، والضابط فيلين بيفضل يضربهم بالعصاية اللي معاه. وبعدين بيقول لكيليو خليكي هنا أنا هدخل لوحدي. وبالفعل بيفضل يمشي لحد ما يوصل للوحة التحكم ويلاقي تعابين قصاده، فبيفضل يرش عليهم نار بالأسبريه والولاعة اللي معاه لحد ما يحرقهم. وبعدين بيلاقي حديدة حوالين الشنط ويفضل يضرب بيها مفتاح التحكم لحد ما ينزله. وكمان النور بيشتغل في الطيارة. وبعدين بيجي تعبان ويفضل يقرب من الضابط فيلين اللي بيرمي عليه حديدة يغرزها في جسمه. في نفس الوقت الضابط هاريس والدكتور ستيفن كانوا راكبين طيارة وبيقربوا من بيت الراجل اللي عنده التعابين، وبيلاقوه عمال يجري. فالضابط هاريس بينزل من الطيارة ويفضل يجري وراه لحد ما يديله طلقة في دراعه، والراجل بيقع على صندوق إزاز بيتكسر ويخرج من جواه تعبان يقرصه في رجله. وبعدين بيجي الدكتور ستيفن والراجل بيقول له المصل في التلاجة لازم تدهوني علشان توقف السم. والضابط هاريس بيقول له مش هيحصل غير لما تعرفنا مين اللي حط التعابين في الطيارة. والراجل بيرد عليه أنا اللي عملت كده بعد ما العصابة دفعت لي الفلوس. في نفس الوقت الضابط فيلين بيرجع للركاب اللي بتحييه على اللي عمله، والضابط هاريس بيتصل بيه ويبلغوا إنهم لقيوا المصل، فالركاب كلها بتفرح. بعدين المضيفة بتروح تخبط على الكابتن فريد وتلاقي الباب مقفول وهو مش بيرد، فالضابط فيلين بيروح يفتح الباب بالسكينة ويلاقي الكابتن ميت والتعابين مالية الكابينة، فبيشدوه يقفلوا الباب بسرعة. وبعد ما المضيفة كيليو بتسأل الناس لو حد عنده القدرة يسوق الطيارة، والمغني بيقول لها تروي الحارس بتاعي بيعرف يسوق، والمضيفة بتقول لهم المشكلة هنعمل ايه في التعابين اللي جوه الكابينة. فالضابط فيلين بيقول لهم انا هفتح شبابيك الطيارة علشان نخرج التعابين. وبعدين بيربطوا حبل في باب الكابينة، والضابط فيلين بيضرب طلقة على الإزاز، فالتعابين بتفضل تخرج من الطيارة بسبب شدة الهواء. وبعد ما تروي بيشد الحبل اللي مربوط في الباب التعابين بتخرج من الكابينة، وبيدخل هو والضابط فيلين ويقفلوا الباب علشان يسوقوا الطيارة. بعدين راجل من برج المراقبة بيتصل بتروي وهو بيسأله انت بتعرف تسوق بجد؟ وتروي بيرد عليه ايوه بسوق طيارات في ألعاب الفيديو. والضابط فيلين بيستغرب. وبعدين بيقدروا ينزلوا على الأرض، لكن الطيارة بتمشي بسرعة ولسه هتخبط في مبنى. الضابط فيلين بيقول لتروي لف الطيارة بسرعة، وبالفعل تروي بيبعد عن المبنى وبيقدر يوقف الطيارة. في آخر مشهد في الفيلم بتيجي الشرطة والإسعاف علشان ينزلوا الناس من الطيارة، وشون وهو نازل تعبان بيهجم عليه ويقرصه، فالضابط فيلين بيضرب نار على التعبان. وشون بعد ما بيقع من فوق الضابط فيلين بينزل يطمن عليه ويلاقيه لسه عايش، وبعدين بيقول له هتروح تشهد في المحكمة
ونرجع بطيارة تاني؟ شون بيرد عليه مستحيل، حتى لو هروح مشي. وبكده يكون فيلمنا انتهى. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشتراك، واكتب لي رأيك في كومنت. اشوفكم على خير، سلامات.